السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المشاهدين العزاز، كي دايرين؟ لاباس؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مغاربة داخل المغرب وخارج المغرب، خوتنا العرب في الدول العربية والاسلاميه، مرحبا بكم كاملين. نبداو la vidéo ديالنا بالصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كما كتشوفوا المشاهدين العزاز، هنا بديت معكم هاد la vidéo بالمسمنات، درت هنا مسمنات ال goûter. صافي، هنا راه درت لكم الروتين ديال الخميس في الليل والجمعة والسبت، وليت معكازه كنزيد لكم. المهم، على اي انا كنشارك معكم النهار شنو درت فيه، ونتمنى تقبلوا عليا ومزيد من التشجيعات ومن اللايكات. الله يحفظكم من كل شر يا ربي. هنا كما كتشوفوا درت هذاك المسمن ال goûter، هنا دوك الشيء كامل اللي صبنت. المهم، دوك طلامت وداك الشيء رديتهم، لبست ليهم الغشيان ديالهم كما كنتو كتشوفوا، وصبنت هنا المانط والحوايج. طلعتكم معايا للسطاح. هذا الروتين هو اللي كيعجبكم، حماسي، وما كايناش شي دار اللي ما كديرش هذا الروتين قبل العواشر. وانا كنشارك معكم اي حاجة درتها، ونتمنى تقبلوا عليا ومزيد من التشجيع ومزيد من اللايكات. والله يحفظكم كاملين على التشجيع ديالكم وعلى الدعم ديالكم المتواصل. الله يحفظكم ليا من كل شر يا ربي. هنا كما كتشوفوا الروتين ديال اليوم الجمعه، من بعد ما فطرت وسميت فطرت وساليت، هنا دزت باش نوجدوا معكم كسيكسو، الكسيكسو اللي كلشي كيعرف يديرو. انا كنشارك معكم اشنو درت وتمنى تقبلوا عليا. هنا الكسيكسو كما كتشوفوا ديال سبع خضاري، فيه كلشي الخضرة، خيزو، اللفت، البطاطا، ديك القرعة مدوره، ال courgette، الدنجال، القرعة الحمراء، les choux او الفول. من طبيعة الحال هو اللي كيعجبني كاع في كسكسو. المهم البطاطا كلشي، المهم خضيره كامله، كيجي كسكسو رائع. كما كتشوفوا انا درتو بالدجاج، صراحة درت الدجاج تشحار وصافي، مع البصله العطريه، راه كلشي كيعرف يدير كسكس. زدت عليه الخضرة صافي. هنايا راه رميت كسكسو كيفور، وحنا خدامين هنا وتنديروا الشغل ديالنا. ايوا كان هذا هو الروتين ديال اليوم الجمعه. كما كتشوفوا كسيكسو كيطيب، ها هي القصيعه ديالنا. ايوا هنا من بعد ما طاب كسيكسو، ها هو يا خوتي كما كيجي رائع وزوين وبنين. انا كل مرة كندير، مرة كنديروه بالكسكسو ديال القمح، مرة كنديروه بالسميده، هذا ديال السميده كيجي كل. المهم على اي هو كيجي كامل كسيكسو كيجي زوين، اش درتيه بالسميده، اش درتيه بالكسكسو، اش درتيه بالبلبوله، المهم كسيكسو كيجي رائع. وهنا اللبينه ديالنا كما كتشوفوا صافي. من بعد غنتغداو وغادي نوريكم شنو باقي درت، وخليكم معايا la vidéo من الاول حتى الاخير. هنا من بعد ما تغدينا وسالينا خرجنا هنايا، انا نساريكم في المدينة بالنهار. كما كتشوفوا كاينه الحرارة. انا غنمشيو عند خويا، ولكن والله ما صورت لكم قلت نسيت. المهم ونصور لكم عاوتاني فاش كنا راجعين. دوزنا النهار ديال اليوم الجمعة عند الاخ ديالي، درنا عنده ال goûter صافي، جلسنا حتى صلينا المغرب وعاد رجعنا للدار. هانتوما كما كتشوفوا كنساريكم في المدينة ديالي، كما كتشوفوا كيفاش دايرة، راه داكشي زوين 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 زوين. ايوا نتمنى تقبلوا عليا اخوتي العزاز الغاليين، وكنقول لكم كاملين عواشر مباركة ورمضان مبارك، يدخل عليكم بالصحة والسلامة وباش ما تمنيتو ان شاء الله. المغاربة داخل المغرب وخارج المغرب، اخوتنا العرب في الدول الاسلامية، نتمنى يجي رمضان ويلقاكم ان شاء الله كلكم بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى خير. والصحة اخوتي هي راس المال، والهلا يخطي عليكم صحتكم يا ربي. وزيدوا اخوتي دعموني في هذه القناة، الله يعمر ربي يسهل عليكم. واي واحد اشترك عندي في القناة ودعمني في هذه القناة كنقول ليه سير اخويا ولا اختي، الله يعمر ربي يسر لكم الامر ديالكم ويرزقكم من حيث لا تحتسبون ان شاء الله يا رب العظيم، يا رب ذو الجلال والاكرام. ان شاء الله يحقق لكم الاماني، والله سبحانه وتعالى هو اللي كيجازي الانسان على الخير ديالو، الله يخطيكم. انا راه كنصور لكم الواد، ما كتشوفوا الواد ديال الساقه الحمراء هو هذا. دزت انا راه دزت من حدا، قلت لكم باش نصور لكم وها انتم شوفوا الاجواء. شي مرة ان شاء الله نديكم حتى لداخل ديالو ونصور لكم من الداخل تشوفوا الواد كيفاش داير. صافي هذه هي الطريق ديال الواد كما كتشوفوا، راه المنظر رائع رائع زوين كما كتشوفوا الجبال ديال الرملة. ايوا هادشي اللي كاين، هذه هي المدينة اللي كنسطن فيها انايا. هانتوما كما كتشوفوا هاد المساحة كلها راها واد. ايوا انا راه كنصور لكم اي حاجة لانكم كتعرفوا راسكم راكم عزاز وغاليين، ما نبخل عليكم حتى بشي حاجة. المهم اي حاجة انا كاينه كنصورها لكم. ايوا لهلا يخطيكم اخوتي العزاز الغاليين. هانتوما كما كتشوفوا عرفتي الجو كاين واحد الحرارة نهار الجمعة، كاين واحد الحرارة سبحان الله العظيم، ولكن معليش اي حاجة كتجي راه حنا كتفوت الحمد لله، اللي جات من عند الله مرحبا بها. هانتوما كما كتشوفوا الواد والما، شفتوا الماء راه هو الماء، شفتوا؟ ايوا هانتوما هذا المنظر رائع. شوف عرفتي هاد الواد غير يجلس فيه كونسترانا مع كونس ما نعرف نسات عليا كاع. المهم شد راحتك وبقى calme مع راساتك وانت كتشوف داك الجبال ديال الرملة وداك الماء وسميتو، والله يا سلام يا سلام، كيجي واحد المنظر رائع ولا اروع. هانتوما كما كتشوف. ايوا انا كنصور لكم اي حاجة اي حاجة، وانتم ما تبخلوش عليا اخوتي ب les لايكات ديالكم، مزيد من اللايكات ومزيد من التشجيع والتعاليق ديالكم الزوينة، وديروا لي مشاهده كاملة للفيديو الله يحفظكم، راه ناقصين عندي السوايع اخوتي العزاز الغاليين. صافي هنايا هانتوما كما كتشوفوا ان راه هادو جرادي، هانتوما داكشي يا سلام يا سلام يا سلام، داكشي زوين. ايوا هانتوما هنايا الحي قربنا لعند خويا. صافي هنا غادي نصور لكم عاوتاني جرادي كما كتشوفوا، منظر زوين، المهم منظر رائع. انا راه صورت لكم الطريق فاش كنت غادية وفاش كنت راجعه، يمكن هذا التعاود ولا ما نعرف. المهم على اي قبلوا عليا وصافي. ها انتم يا المشاهدين العزاز الغاليين. صافي هنايا نصور لكم فاش كنا راجعين، غتشوفوا عاوتاني المدينة كيفاش كتكون في الليل يعني منظر زوين. ها انتم هنايا عاوتاني الليل، انا دوزتكم عاوتاني من طريق اخرى باش تشوفوا عاوتاني كيفاش المنظر يا سلام. ها انتم الشجرات والخضوره ها انتم يا خوتي العزاز الغاليين، ها انتم يا خوتي العزاز. هاديك واحد النافوره دايرة بحال القالب ديال السكر، زوينة زوينة، عندها المنظر فن رائع. ها انتم يا خوتي ندوزكم حدا الجرادي. ها انتم شوفوا المدينة الغزالة، ها انتم شي يا سلام. شوف الجرادي عندنا كيفاش دايرين، هو زوينين واعرين واعرين. ها انتم داكشي يا سلام. شوف هادي وسط المدينة. ايوا خوتي شتي انا راه ما تنبخل عليكم حتى بحاجة، اي حاجة كنصورها لكم. وانا فاش جيت في الليل صافي وجدت العشيوه ديالي، كان هذا plat ديال الحوت ديال sépia مع بطاطا frites شلاضه كلشي. المهم غير كاينه غير انا والام ديالي والاخت ديالي، صافي هذا كافينا. شنو هذا sépia شليضه بطاطا فريت، وغادي نزيد حتى تماك المايونيز، وغادي ها نتوما غتشوفوا الطبق. صافي هنايا زدت مايونيز وزدت الكيتشوب. صافي كان هذا هي العشيوه ديالنا، واتمنى تقبلوا عليا وبسلامه، نتلاقاو في فيديو جديد. مع السلامة يا احلى متابعين.